الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بطريقة جديدة هنرسم منظرنا النهاردة إن شاء الله تعالى. هي دقائق سريعة، أتمنى من الله أن تكون دقائق مريحة ومفيدة، دقائق سعيدة علينا وعليكم بإذن الله تبارك وتعالى. لاحظ معايا وراقب وشاهد كيفية إنشاء هذا المنظر وكيفية وضع هذه الألوان. هنحدد أماكن النباتات من خلال وضع الضوء والظل بطريقة مبدئية سريعة. هذا الظل وفوق الضوء، وهذا ظل آخر لنبتة أخرى ليحدث التباين بين النباتات، وده بشكل مبدئي، ونراقب مع بعض ونتابع ونلاحظ النهاية. خط الأفق بنحدده عشان نخلص السماء الأول، علشان لما نطلع بأطراف النباتات المرتفعة على يم السماء نكون انتهينا من السماء تماما. ونحط ألوان السماء بدرجاتها وندمجهم مع بعض. تابع ولاحظ. السماء بتاعتنا هتكون يعني بعد العصر برضو فيها يعني غيوم، هتتعامل بطريقة بسيطة وسهلة بإذن الله تبارك وتعالى. ادي درجات السماء، ومن تحت هيكون الصفار والحرارة اللي بتكون في الأفق في السماء من تحت. اللون الأصفر والكشميري، ونحط الأبيض بينهم اللي هيحدث الإضاءة في الأفق، وهندمج ألواننا هكذا كي نبدأ في وضع السحاب. هذا السحاب هننشئه بطريقة مبدئية أيضا. اللون لما دمجناه، اللون الأبيض لما دمجناه في الألوان اللي تحته يعني تخلى عن اللون الأبيض، أصبح لون آخر، يعني داكن عن اللون الأبيض بشوي، علشان لما نحط أضواء السحابة دي من ناحية الشمال تبان التجسيمة بتاعت السحابة. هي سحابة مدمجة ما فيهاش تباين كبير. نضيء الأفق من تحت بشكل أعلى شوية، ونقترب جدا بالكاميرا لنرى وضع الأضواء، أضواء السحاب. هذا السحاب معانا واخد التدريج اللوني بتاع السماء. اللون الأبيض اللي حطيناه اندمج مع ألوان السماء، فادانا الأضواء اللي احنا شايفينها في السحاب دي. وأطراف السحاب في مقدمة كل كتلة بنضع الضوء فيحدث التباين بيحدث بالضوء والظل. وضعنا اللون المبدئي الوسيط، والآن نضع الأضواء في مقدمة كل كتلة سحاب. ظهرت وعمل التباين معانا. طيب نظهر التباين أكتر، نجيب لون ظل ولكن مناسب للسحابة في وقت العصر. لون الظل هيكون كشميري هكذا، بني فاتح خالص، عاطي للكشميري شوية، مائل للكشميري. ونضرب في أصل كل سحابة باللون ده، هو أغمق شوية ولكن يعني مناسب للسحابة. يعني زي ما قلنا احنا بنحط الظلال مناسبة للعنصر، لكل عنصر. ده الظل بتاع السحابة، وإن كان ظل ضعيف ولكن السحابة معانا مضيئة وفتحة. وبكده تكون السحابة انتهت.
ونبدأ في العنصر الأقرب نسبيا، كأنها جبال بعيدة أو تلال، ومضيئة في الوسط هنا هوت الجزء ده واقع عليه الضوء، ففيه الحرارة هكذا. ثم بعد ذلك بوضع النباتات، حتى تلاحظ النباتات اللون الأخضر اللي أنا عامله البعيد ده مايل للبرتقالي شوية. ليه؟ قريب من الضوء، لأنه قريب من الضوء. وكلما اقتربنا كلما يعني كان اللون الأخضر حاضر وظاهر كما نرى. وبعد قليل سنضرب على هذه الأرضيات بضربات عرضية بالفرشة بلون غامق، وكأنها النباتات المتباينة والحقول المتباينة هكذا، ولكن ملامح ضعيفة حيث أنها تبدو من بعيد. ونيجي للعربة القديمة، الرسمة أو العنصر البطل في الرسمة بتاعتنا عربة خشبية قديمة مهملة ألقيت بين الزروع والنباتات. الزرع والنباتات طلعت عليها وكادت أن تدفن بين أوراق الأعشاب والنباتات. إطلالة وزاوية معينة، خلف هذه الإطلالة وخلف هذه الزاوية قصص وحكايات يبحر العقل فيها كيف كانت هذه العربة، وماذا صنع بها، ومن ذا الذي كان يستعملها. حتى في العجلة بنحط ظلال وأضواء بطريقة مختلفة، كل مرة كنا بنحدد الخطوط ونملى المساحات. النهاردة بنحط أضواء وظلال على طول، ومن خلال الأضواء والظلال بيحدث التباين اللي بيظهر معانا العناصر المستهدفة اللي احنا عايزين نرسمها. وبنضع الظلال في الأماكن المرتفعة والأماكن المعرضة للضوء، قصد الأضواء بنحطها، وكذلك الظلال، فبيحدث التباين الجميل اللي احنا هنلاحظه حالا وفي الدقائق السريعة. وآدي العربة، بنضع جسور الظل بين أجزاء العربة وبعضها، بنستغل اللون الغامق في الفرشة، بنحط بعض الظلال في النباتات الخلفية. بنحط الظلال تحت في أصل النباتات وفي الناحية الشمال، وهنزود الظلال تاني في الأصل من تحت ومن الناحية الشمال في كل مرة. وهنضع الضوء من فوق ومن الناحية الشمال، الظلال من الناحية اليمين قصدي، والأضواء من الناحية الشمال. اللون الأخضر اللي احنا حطيناه ده يعني بيعمل تباين بين النبتة اليمين والنبتة الشمال، وكأنها الخضرة اللي باينة من وراهم. وهذا الضربات العرضية في النباتات الخلفية عملناها علشان نيجي للعربة بتاعتنا نحط برضو ألوان، مجرد ألوان اهي بدون ملامح. لون للحرف أو جدار العربة اليمين والشمال، بلون مبدئي، لون بني فاتح، بني محطوط عليه أبيض. عايز تحوله للرصاصي شوية بتزود الأزرق عليه، ومع الأبيض بيديك الدرجات اللي انت عايزها. وادي العجلة بتاعة العربة هنرجع لها تاني.
هنحط الملامح تاني. بين العروق الخشبية اللي مصنوع منها العربة، الشروخ اللي بينهم والألواح بنحط لون مبدئي هكذا بدون دقة، ولكن عندما يعني نضع الأضواء يعني نحاول أن تكون دقيقة إلى حد ما، ولكن احنا بنحط الألوان المبدئية بالشكل ده بيكون الرسم ممتع. نبدأ نحدد كل لوح لوحده، والظلال اللي احنا عاملينها دي لو كانت تخينة شوية بنرفعها، بناكل منها باللون الفاتح ونسيب اللي احنا عايزينه فقط. وحتى اليدين بتوع العربية بنعملهم بلون مبدئي هكذا. بنزود الظل في الأماكن اللي تحت العميقة، ولسه هنعطي لسعات ضوئية هتظهر جدا التجسيم، تجسيم كل لوح وكل قطعة خشبية من هذه العربة. دي صورة العجلة بنظلل حواليها، وبنزود الظلال في الأعماق. وهنا الأضواء في المنطقة العالية ظهرت معانا على طول السرة اللي بيطلع منها الدائرية بتاعت العجلة والعيدان اللي ماسكة الإطار الخارجي. بنزود الإضاءة شوية في المسطح بتاع الألواح الخشبية داخل العربة بتاعتنا، وسايبين الحرف اللي هنا متكسر اهوت هكذا، ولكن هيظهر جدا لما نزود ظلاله في المجسمات ونزود أضواءه في الأطراف العليا. تابع معايا ولاحظ هذا السمك المرتفع، سمك الجدران بتاع جدران السيارة أو العربة، وهذا الضوء بتاع سمك العجلة، والضوء في الجهة المقابلة بدأت تظهر. نزود الإضاءة في الأماكن المرتفعة دي أكتر، والحروف الموجهة للضوء. وأدى السمك، سمك القطع الخشبية المتكسرة من هنا ومن هنا، وأدى ظلالها. حطينا ألوان مبدئية وبدأنا نحط الظلال في الأماكن المنخفضة والأماكن اللي هي بعكس الضوء. وأدى أعلى ظل بين العروق وبعضها بفرشة رفيعة، ريشة رفيعة، وبندي جسور الظل بين عناصر العربة نفسها، كل جدار فيها، بين كل جدار والتاني وبين كل جدار والأرضية بندي جسور الظل زي ما احنا شايفين اللي هي الملامح، فتتضح الصورة مباشرة. ظهرت معانا السيارة ازاي بهذه الطريقة، ووضع الألوان اللي هي الظلال والأضواء بهذه الطريقة. الأماكن المكسورة، الأماكن العميقة، الثقوب بتتعامل باللون الغامق زي ما تابعنا وشفنا مع بعض. نعود للنباتات وإظهار أوراق النباتات. طبعا احنا تحت الأوراق بلون بارد، لون مفهوش الحرارة، وكلما ارتفعنا كلما
زادت الألوان الحارة اللي هي بيدخل فيها الأصفر وقليل من البرتقالي. هنشوف مع بعض. بدأنا نعمل أوراق النباتات اللي هي مغطية العربة أو مغطية أجزاء من العربة بضربات مختلفة بحرف الفرشة كده. تابع ولاحظ وراقب كيف تنشأ. هذا بعض الأطراف والأوراق الرفيعة. كما سنعطي بعض النباتات والأوراق السميكة والأوراق الدائرية، وسنضع بعض الورود أيضا. طبعا حددنا أماكن النباتات دي من قبل بالظلال، حددنا أماكن النباتات دي وأحدثنا التباين بينها، والآن نعطي الملامح الأدق أطراف النباتات والأوراق التي ذهبت هنا وهناك. هكذا صعدت النباتات على السماء التي انتهينا منها. وبفرشة رفيعة كده وندي بعض الأوراق، وبفرشة تانية مبططة ندي الأوراق اللي هي الكبيرة شوية. هكذا ليحدث التباين والتنوع في النباتات. كلما صعدنا للأعلى كلما كانت الإضاءة، وكلما كانت حرارة الألوان بالأصفر والبرتقالي. ونضع الأبيض لتزداد الإضاءة. انظر إلى تباين وتنوع النباتات. أنشأناها في البداية بجسور ظل وجسور الضوء المبدئية، ثم الآن نضع الملامح والتفاصيل. ملامح وتفاصيل، تباين، أوراق مظللة، وأوراق وقع عليها الضوء. وهنا تأتي المصداقية. وأدي وردة مكفية اليم تحت كده، عملنا أوراقها اللي تحت الأول وبلمسة صغيرة كده من فوق أهو، هكذا وضعنا الورقة العليا كأنها مكفية اليم العربية، ونزود الإضاءة شوية في الورقة العليا، ولسه هنعمل لها جلب هكذا. وبعض الورود القريبة أيضا. طبعا اللون الأخضر تحت لسه طري، لكن ما فيش مشكلة، يعني يعطي لون للوردة. ولكن لو استنينا لحد ما ينشف هنتحكم في ألوان الوردة أكتر. ادي الوردة والقلب البرتقالي أو الطوبي ظهرت معانا، وبعض النباتات المختلفة وبعض الزهور المختلفة. علشان نحصل على الشكل العشوائي اللي احنا عايزينه. نباتات طالعة بشكل عشوائي وغمرت هذه العربة القديمة. وبهذه اللمسات نكون قد وصلنا لنهاية رحلتنا. وكالعادة بنفكركم بالإعجاب دعما لنا كي يستمر الخير وينتشر على أيديكم. وعلى أمل اللقاء وأجواء جديدة ومنظر جديد
لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.